صبع زبدة وعسل، اذوبهم على النار. طحين ابيض، طحين جوز الهند، ملح و baking powder. اصب الخليط هذا فوقهم واخلط. بيض وسكر وفانيليا واخلطهم. احط هالخليط على دفعات واصبه هني، وبالفرن نص ساعة، الفه بنص المدة وتكون كذي جاهزة. اقززها بالشوكة. حليب جوز الهند، حليب مكثف محلى، وحليب عادي، انا مستخدم لوز. اخلطهم عدل واصبهم فوق الكيكة. لا تخترعون من الشكل، راح تشرب كل الحليب. هذا جوز الهند بس شيرة sweetened. راح اخبزه بالفرن بس يصير اشقر. بنفس الوقت اسوي الكريمة، هي كانت بالثلاجة وهذولي كانوا بالفريزر، لان كل ما كانوا باردين كل ما صارت احسن. اصبها داخل واشغل ويا سكر وقشر ليمون اخضر لما تصير مبوزة كذي، وجوز الهند تحمص، واحطها على الكيكة. اوزع فوقهم جوز الهند المحمص، لذيذ بروحه. خلوها بالثلاجة وقصوها بعدين لما تبرد. تكون جاهزة بعد ساعتين. لذيذة. ما تحتاج تتشرب أكثر، للحين قاعد تنز وتصب مني بالفتحة هذه. حلوة.